سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت اليوم نشارك معكم هاد الخديمه هادي، دايرة بجوج الوان، كتجي بهاد الطريقة. نبداو على بركة الله، نثبتوا الخيط ديالنا، عفوا. كنجيو هنا كنديرو غرزه حداها، وكنجيو لهنا كنديرو غرزه الاولى بالطريقة، نتمنى تبان لكم. دايرين غرزه وحده هنا، حنا غاديين دايرين غير غرزه هنايا وغاديين معاها. دايرين غير غرزه وحده كتجي هكا. كنبقاو غاديين معاها تنوصلوا هاني نخدم شوية، هاني نخدم تنكمل ونرجع معكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. راني غادي ندير واحد القياس حتى لهنايا على حسب الخدمة ونرجع معكم. احنا كملنا هاد الرنده ديال واحد، دابا غادي نجيبو لون اخر. كنجيو هنا كنثبتو الخيط، كنتمنى يبان لكم. وكنجيو هنا العوينة اخرى، كنجيو كنديرو بناء الغراز، الغرزه الاولى، وكنرجعو معاها. وكنرجعو تاني معاها، كنديرو جوج غرزات. كنجيو كنرجعو مع هاد الثانية، كنجيو هنا كنجيو نشدو الغرزه الاولى، ونجيو نشدو الغرزه الثانية بهاد الطريقة. دابا غنجيو حتى لهنا، ما غنديرو دابا لا غرزه لا والو، غادي نجيو من هنا غادي نديرو هكا، ونخليو الخيط، نخليو الخيط هكا. غادي نجيو ندخلو الابره هكا، وغادي نرجعو مع هاد العوينة اخرى نفس الطريقة، نخليو الخيط شوية مرخي. دابا عندنا ثلاثة الخيوط، عندنا الخيط الاول الثاني الثالث، غادي نشدو نجمعوهم بثلاثة. كنخليو هاد العوينة هنا كنجمعوهم بثلاثة. كنجيو هنا كندخلو الابره، كتولي بحال هاد الطريقة، وكنجيو تاني لهنا نفس الطريقة، كنخليو ديما الخيط شوية مرخي، كنرجعو بالابره وسط من الخيط، وكنرجعو تاني نشدو في هاد الغرزه، كنخليو تاني الخيط شوية، ما نزيروش بزاف باش ما يكونش هذا. كنجيو كنجمعو هادو ثلاثة، نديرو غير العقدة من الوسط باش تبقى لينا هاد العوينة. كنرجعو مع هاد العوينة، كنجيو تاني نشدو فيها هنا، نجيو لهنا نخرجو منو الابره بالطريقة. كنجيو هنا كنجيو كنجمعوهم هادو ثلاثة، كنديرو العقدة من الوسط باش تبقى لينا هاد العوينة باش ندخلو فيها الابره بهاد الطريقة. نتمنى هاد اللون يبان لكم، داير زعما اللون ديالو dégradé ال mauve المغلوق. نجي هنا ونجي تاني هنا، غادي نجمع هادو بثلاثة د الخيوطه، ديما ندير هادي العقيدة في الوسط ديما، ونخلي هاد العوينة هادي باش ندخل فيها الابره باش تجيني بحال هكا. غير في المرة الاولى فاش كنديروا هاد بناء الغرز بحال هكا عاد كنخدموا هادو. نجيو هنا نجيو كنجمعوهم بثلاثة، بالطريقة. نجي هنا كنجمعهم بثلاثة، وكندير العقيدة في الوسط باش تبان ليا هاد العوينة باش ندخل فيها الخيط الابره عفوا، باش تكون بحال هكا. هاني غنخدم شوية واني معاكم. احنا كملنا هادو، درنا لهم بهاد الطريقة هادي. احنا دابا غنشدو جهة اخرى، غنجيو غنقادوها مع هنا. كنثبتوا الخيط، كنجيو لهاد الراس ديال هادي، كنجمعوها حتى تنخليو قياس غرزه بالطريقة. كنجيو كنشدو في الثوب، كنجيو نديرو الغرزه ديالنا، كنجيو هنا فهاد الخويه، نديرو الغرزه ديالنا، كنجيو لهنا مرة كنضربو في هاد الخويه، نتمنى تبان لكم فهنا ومرة فهنايا. دايرة الغرزه ديالنا، كنجيو هنا كتطلع سهلة هكا، تجي بالطريقة. نجيو هنا باش تجينا قد هنا قد هنايا. هاني غنخدم شوية نرجع معكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. ها الشكل النهائي ديالها كتجي بهاد الطريقة هذه. تبارك الله عليكم.